جايلك دلوقتي بعد ما صورت الفيديو. معلش هو الفيديو طول معايا شويه، بس يا ريت تكمله للاخر عشان بجد هتستفيد منه معلومات كتيره جدا. انت ازاي تعمل مزرعه استرالي كامله ب 2700 جنيه وهتحصل على دخل كل شهرين 2000 جنيه بالتفصيل. تابع معايا الفيديو ده ويا ريت تعمل لايك. دلوقتي انا عملت لحضراتكم دراسه جدوى للمشروع ده. لو انت شاب صغير عمرك 15 16 17 سنه او طالب في جامعه او حتى بتشتغل وممكن تعمل الموضوع ده بجانب شغلك ويجيب لك برضو رزق او دخل. دلوقتي انا عملت لك دراسه جدوى كامله بالارقام وحسبتها لك كمان بالاله الحاسبه. هقول لك دلوقتي كل التفاصيل دي علشان تبقى عارف انت هتعمل ايه بالظبط وازاي هتقدر تاخد الدخل اللي هيجي لك ده اللي هو ال 2000 جنيه. تمام. اول حاجه طبعا انت هتجيب العصافير. هتجيب قد ايه عصافير؟ هتجيب 25 جوز استرالي زغاليل. تمام. 25 جوز استرالي زغاليل. الجوز عامل من كام؟ عامل من 40 ل 50 جنيه. ماشي. انت طبعا هتجيب كميه فممكن يتحسب لك ب 40 جنيه. فهنقول ال 25 جوز دول هنضربهم في 40 جنيه هيدينا 1000 جنيه. دي طبعا اول حاجه من الفلوس اللي انت هتدفعها. هتدفع 1000 جنيه للعصافير بس. تمام. طيب وبعد كده هتجيب السلكات. السلاكه الاسترالي الخمس ادوار دي عامله 155 جنيه. تمام. دي هتبقى 5 ادوار هتكفي معاك لخمس اجواز. ماشي. انت هتجيب منها 5. الخمسه دول هيبقوا واقفين عليك بكام؟ هيبقوا واقفين ب 775 جنيه. كل الحاجات اللي انا بحسبها لحضراتكم هتبقى ظاهره يا جنبي هنا يا تحت علشان تبقى عارف الحاجات دي هتتكلف كام بالظبط. ماشي. ويا ريت لو مهتم بالموضوع يبقى ورقه وقلم وتكتب ورايا كل الحاجات اللي اقولها لك دي علشان التكلفه تبقى معاك مظبوطه وتنزل تشتري الحاجه تلاقي التكلفه مظبوطه وممكن تلاقيها اقل كمان انت وحظك. ماشي. دلوقتي احنا جبنا العصافير وجبنا السلكات. ناقص لنا طبعا الاكلات والمسائي وماسك السيبيا والعشوش اللي احنا هنجيبها للعصافير دي عشان لما تكبر نركب لها العشوش دي. ماشي. انا عامل تكلفه كل حاجه وحاسب كل حاجه علشان ما فيش حد يجي يقول لي انت نسيت حاجه. لا، انا عامل تكلفه كل حاجه بالظبط. تمام. بعد كده عندنا الاكلات هتجيب الاكاله اللي هي بتاعت العصافير الاسترالي اللي هي الصغيره دي عامله 3 جنيه. انت طبعا هتجيب 25 اكاله كل اكاله لجوز عندك. فال 25 في 3 هيبقى عامل كام؟ هيبقى عامل 75 جنيه. ده تمن الاكلات بس. بعد كده عندنا برضو المسائي هتجيب المسقه اللي هي الوسط. المسقه الوسط دي سعرها عامل كام؟ سعرها عامل 5 جنيه. هتجيب 25 مسقه لكل جوز هيبقى عامل 125 جنيه. دي فلوس المسائي. تمام. بعد كده طبعا عندنا ماسك السيبيا الواحد منه عامل 4 جنيه. تمام. هتجيب 25 ماسك سيبيا هيبقى بكام؟ هيبقى كده عامل معاك 100 جنيه. هتجيب 25 ماسك سيبيا هيبقوا عاملين 100 جنيه بالظبط. بعد كده معانا العشوش الانجليزي. العيش الانجليزي ده عامل 20 جنيه. طب انت ليه هتقول لي ليه ما تجيبش عيش استرالي؟ العيش الاسترالي هينفع برضه. هينفع. بس دلوقتي العصافير عندك لو عايزه تجيب انتاج زياده، عايزه تجيب 6 7 زغاليل، مش هتعرف ان هي تتعامل مع العيش اللي هو الصغير ده او مش هتاخد راحتها كويس في العيش الصغير ده. فانت كل ما توسع العيش العصافير طبعا ما تجيبش عيش كوكتيل، لا انت هتجيب عيش انجليزي هيبقى برضو نفس الموضوع بس هيبقى احسن من العيش الاسترالي. العيش الاسترالي ضيق فالزغاليل ممكن زغلول او الام نفسها وهي داخله تدوس على زغلول الزغلول مات. فانت هتعمل ايه لما تدفع 10 جنيه زياده ولا 5 جنيه زياده وتجيب عيش يجيب لك انتاج ورزق اكتر؟ تمام. فهتجيب 25 عش طبعا عشان احنا عندنا 25 جزء. ف 25 في 20 اللي هو تمن العش الواحد هيبقى ب 500 جنيه. تمام. ده كده العشوش. احنا كده اتكلمنا عن ايه؟ عن العصافير والسلكات والاكلات والمسائي وماسك السيبيا وعشوش الانجليزي. تمام. نيجي بقى للنقطه المهمه هي الاكل. طبعا انت هتاكل دلوقتي 25 جوز فانت عايز كميه اكل محترمه ان انت تاكلها لهم. احنا عملنا يعني ممكن حاجات مبدئيه كده. هنجيب 9 كيلو اكل. تمام. 9 كيلو اكل دول هتجيب فلارس 3 كيلو. الكيلو فلارس عامل 15 جنيه. هتجيب 3 كيلو فلارس 45 جنيه. وهتجيب 3 كيلو بلكم. البلكم الكيلو عامل 12 جنيه. هيبقى 3 كيلو بلكم ب 36 جنيه و3 كيلو دنيبه برضه هيبقوا ب 36 جنيه. كيلو الدنيبه غلي بقى عامل 12 جنيه. تمام. وطبعا مش هننسى السيبيا. يعني احنا جبنا ماسك السيبيا ومش هنجيب سيبيا، هنجيب برضو سيبيا. هنجيب 5 اطباق سيبيا
ماشي. اللي حابب يجيب كيلو او نص كيلو دي حاجه براحتك، بس انا بتكلم على الحسبه اللي انا عملتها. هتجيب 5 اطباق سيبيا، ماشي. الطبق بيبقى عامل 5 جنيه، هيبقوا ب25 جنيه. دي السيبيا اللي انت هتجيبها، تمام. الوقفات الخشبيه دي اهم حاجه بالنسبه لك. يعني ايه؟ يعني انت لو جبت السلكات وجبت وقفات عاديه او وقفات اللي هي البلاستيك دي وحطيتها في القفص، انسى الانتاج بتاعك يطلع سليم 100%، وانسى ان الانتاج بتاعك يبقى كتير. لا، الوقفات دي يا جماعه ما بتخليش عمليه التخصيب تنجح، فبالعكس على العصافير بتخلي العصافير ما تنتجش بشكل كويس، ما بتخليش البيض يبقى مخصب. الانثى هتبيض البيض هتلاقيه فاضي، تمام. فانت المفروض تعمل ايه؟ تجيب وقفات خشبيه. وقفات الخشبيه مش هتشتريها، عشان في ناس كتيره قوي بتغلط وبتشتري. على فكره انت كده بتكلف نفسك على الفاضي. انت ممكن تجيب اي اغصان شجر، تقطعها، الاغصان تبقى متينه، تحطها، تقيس اللي هي الحته اللي انت هتحطها للعصافير جوه السلاكه، ماشي. تبقى وقفه واحده، وتقطع بالمنشار كذا حته وتدخلهم جوه للسلكات للعصافير، تمام. فركز على الموضوع ده. انت مش هتدفع اي حاجه خالص في الوقفات. اي شجر حواليك هتجيب منه كام غصن وتحطهم للعصافير في السلكات، تمام. طيب دلوقتي احنا خلصنا كل الحسابات وخلصنا كل حاجه. الحاجات دي هتكلف كام؟ هتكلف 2717 جنيه بالظبط. اللي زاد مننا 17 جنيه بالظبط. انا حاولت الم الموضوع على قد ما اقدر، بس هم 17 جنيه اللي زادوا، مش حاجه عاليه يعني، تمام. دلوقتي احنا خلصنا كل الحسابات وخلصنا كل حاجه، ماشي. الانتاج هيجي ازاي، او هيبقى الموضوع عامل معاك ازاي؟ دلوقتي احنا عندنا العصافير دي هنخليها لغايه ما الموسم ده يخلص، تمام. يعني ايه الموسم ده هيخلص؟ طبعا الموسم بتاع الانتاج اللي احنا فيه اللي هو الشتاء قرب يخلص. احنا هنخليهم فتره الصيف والربيع كله، وهنيجي نشغلهم على الفتره بتاعه الموسم الجديد بتاع الشتاء الجاي، تمام. هنعمل ايه؟ هنشغلهم بشكل عادي جدا. العصافير هتكبر طبعا، هنركب لهم العشوش بشكل تلقائي. العصافير قاعده معاك وهم زغاليل، هيكبروا وينموا لما انت تهتم بيهم وتاكلهم كويس. وطبعا اللي حابب يجيب فيتامينات يجيب. انا مش حاطط الموضوع ده في الحساب، بس لو انتوا عايزيني احسب لكم الفيتامينات بتاعتهم هتتكلف كام بالظبط، اكتبوا لي في التعليقات وانا هعمل فيديو مخصوص للموضوع ده، تمام. طيب دلوقتي انا هعمل ايه؟ هشغلهم بشكل عادي جدا، هركب لهم العشوش وهسيبهم هم ينتجوا. بس اهم حاجه طبعا ان انت تكون حاطط سيبيا. يعني لو السيبيا اللي عندك خلصت تشتري سيبيا جديده وتحط سيبيا للعصافير. وطبعا تغيير الميه يوم بيوم بيفرق معاك جدا. وطبعا زي ما قلت لازم ما تغيرش الميه من الحنفيه على طول، لا ده انت تجيب ازاز ميه تحطهم في المكان اللي انت بتربي فيه وتغير الميه منهم، عشان يبقى حافظين درجة حرارة الغرفة أو المكان اللي أنت بتربي فيه. فالعصافير ما تاخدش صدمة وهي بتشرب من المية، ما تحسهاش ساقعة قوي أو سخنة قوي على العصافير، تمام. دلوقتي بالنسبة الإنتاج إحنا هنعمل معادلة. يعني إيه؟ يعني بالنسبة للعصافير هنقول إن كل جوز هينتج لك من 4 زغاليل. يعني في اللي هينتج لك 4، في اللي هينتج لك 3، في اللي هينتج لك 6، تمام. فاحنا هنقول مثلا ان كل جوز هيطلع لك 4 زغاليل. 4 زغاليل، الزغلول عامل كام؟ الزغلول عامل 20 جنيه، ماشي. فاحنا عندنا 25 جوز هيطلعوا لنا 4 زغاليل. كده انت عندك 100 زغلول هيطلع لك كل شهرين. كل شهرين ليه؟ علشان فترة حضان البيض وفترة الفطام. فترة حضان البيض قلنا من 18 ل 22 يوم، وفترة الفطام بتبقى شهر بالظبط، ماشي. فانت عندك كل شهرين هيطلع لك انتاج. الانتاج ده قد ايه؟ 100 زغلول، ممكن اكتر ممكن اقل، انت ورزقك، تمام. وانت برضو وانت واهتمامك بالعصافير. يعني كل ما اديت العصافير اهتمام ومراعاة واديتهم اكل واديتهم فيتامينات، كل ما الانتاج بتاعك ربنا يبارك لك فيه والانتاج طلع لك اكتر، وكل عيش هيطلع لك اكتر ان شاء الله. فانت دلوقتي عندك 100 زغلول، ال 100 زغلول في 20 جنيه، اللي هو كل زغلول ب 20، هيبقى عندك 2000 جنيه كل شهرين. كل شهرين انت كده عندك 2000 جنيه ثابتين، ماشي. لكن انت عايز تزود بقى في العدد، عايز تجيب اكتر، هتلاقي طبعا انتاج اكتر. عايز تغير الموضوع وتجيب عصافير البينو او عصافير لاتينو، هتلاقي برضو الانتاج هيفرق معك اكتر. زغاليل الالبينو واللاتينو عاملين من 60 ل 70 جنيه، فهتلاقي الموضوع برضو احسن بالنسبه لك، احسن من الاسترالي النورمال بكتير. ده
انا عامله لحضراتكم دراسة جدوى لمزرعة عصافير كوكتيل بناء على طلب حضراتكم في الكومنتات من الفيديو اللي فات، اللي هو كان دراسة جدوى عن مزرعة استرالي. فالفيديو ده هشرح لحضراتكم كل المعلومات ازاي ان انت تقدر تجمع مزرعة عصافير كوكتيل، وهخليك تربح منها كل عش 3200 جنيه. تمام، تابع معايا الفيديو للنهاية، ويا ريت تستفيد بكل معلومة هقولها علشان الفيديو ده هيفيدك كتير جدا لو بتفكر ان انت تعمل مزرعة عصافير كوكتيل. تمام، بس يا ريت قبل ما ابدا الفيديو تنزل تعمل لايك، علشان الفيديو ده متعوب فيه كتير جدا في تحضيره وفي حساباته وفي المونتاج بتاعه كمان. ولو مش مشترك اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل التنبيهات بالفيديوهات الجديده اللي هنعملها. تمام، انا دلوقتي هبدا الشرح معاك على الحسابات اللي انا عملتها على الجهاز على طول. ولو في اي استفسارات من حضراتكم او حابين ان انا اعمل جزء تاني او حاجه شبيهه للموضوع او نوع عصافير تاني، اكتبوا لي في الكومنتات وهرد على حضراتكم في اسرع وقت. تمام، دلوقتي احنا هنبتدي الشرح العملي على طول. احنا هنبتدي نعمل دراسة الجدوى دي، هيبقى معانا رأس مال 2870 جنيه بالظبط. تمام، هيبقى زي ما انتم شايفين كده في الصورة 2870 جنيه بالظبط، هي دي الحاجات التكلفة بتاعتك كلها. تمام، ده أول حاجة. يعني في البداية، للناس اللي مش عارفة تفرق ما بين الذكر والأنثى أو لسه ما عندهاش الخبرة دي، عندك دلوقتي الصورة اللي هي على الشمال دي صورة الأنثى، والصورة اللي على اليمين صورة الذكر. الفرق واضح جدا، صورة الذكر هتلاقي في الوش بتاعه في الجزء الأصفر ده، وكمان الجسم بتاعه مختلف خالص عن الأنثى، والخد بتاعه فاتح. الأنثى الخد بتاعها غامق والجسم بتاعها رمادي كله، ومفيش كمان الأصفر ده. وكمان الفرق في الديل زي ما انت شايف، ديل الذكر سادة خالص، ديل الأنثى زي مشرشر كده. تمام، بعد كده احنا عندنا جوز الكوكتيل الحبشي الشباب عامل 160 جنيه. تمام، احنا هنجيب اجواز شباب علشان الناس فكرة ان العصافير عندها تجيبها زغاليل وتصبر عليها كل ده، في ناس ما بتقدرش ان هي تستنى، فموضوع الشباب هيبقى احسن لك بكتير. فهتجيب الجواز شباب، احنا قلنا الجوز ب160 جنيه، جوز الشباب الكوكتيل الحبشي. هنجيب 10 أزواج بالظبط. تمام، زي ما انتم شايفين هنجيب 10 أزواج حبشي، يعني 10 ذكور و10 إناث. ويا ريت تهتم جدا بالموضوع ده عشان برضو لو مش عارف تفرق تعرف الفرق زي ما قلت في أول الفيديو. هنجيب 10 أزواج، التكلفة بتاعتهم هتبقى كام؟ هيبقى 10 أزواج في 160 جنيه اللي هو سعر الجوز الواحد. تكلفة العصافير بس هتبقى 1600 جنيه عليك. تمام، احنا هنجيب ب 1600 جنيه عصافير شباب. بعد كده عندنا السلكات، احنا هنجيب سلكتين 5 ادوار. تمام، الدور الواحد من السلاكة بيبقى عامل كام؟ الدور الواحد بيبقى عامل من 80 ل 90 جنيه. احنا هنجيب المتوسط، مثلا الدور هيبقى عامل 85 جنيه. تمام، فاحنا دلوقتي هنجيب 5 ادوار و5 ادوار تانيين. فهنجيب السلاكة الواحدة هتبقى واقفة عليك، لو حسبنا الدور ب85 السلاكة هتبقى واقفة ب425 جنيه. فاحنا هنجيب سلاكتين، فسلاكتين في 425 اللي هو سعر السلاكة الواحدة، هيبقى عامل معاك 850 جنيه. دي سعر السلاكات بس اللي انت هتجيبها. تمام، يبقى احنا عندنا 1600 دول بتوع العصافير، وعندنا 850 دول سعر السلاكات. بعد كده هننتقل للمسائي. المسائي هنجيب 10 مسائي، وسعر المسقى اللي هي الكبيرة بتاعت الكوكتيل اللي زي ما حضراتكم شايفين شكلها، وبيبقى فيه فوق زي مشبك أو مكان بيمسك في العيش ده، هتبقى المسقى عاملة 8 جنيه. تمام، فهنجيب 10 مسائي كده، المسائي عندنا هتبقى عاملة 80 جنيه بالظبط. بعد كده الأكلات هنجيب 10 أكلات. الأكلة الواحدة بتبقى سعرها عامل 5 جنيه، علشان ما تجيش تكتب لي في الكومنتات وتقول لي الاكلات سعرها ازيد من كده. انا عن نفسي بجيب السلاكه ب5 جنيه، اسف، الاكاله ب5 جنيه، وبتبقى اكاله كويسه وكبيره وبتكفي الكوكتيل، بتبقى كويسه كمان جدا. فهنجيب 10 اكلات، فالاكلات هتقف علينا ب50 جنيه. بعد كده هنجيب ماسك السيبيا، هنجيب 10 ماسك سيبيا، الواحد عامل 4 جنيه، فهنجيب 10 هيبقوا عاملين 40 جنيه. دي بالنسبة للحاجات بتاعت ماسك السيبيا.
بعد كده بالنسبه للعشوش، قبل ما حد ينزل يكتب لي في الكومنتات العشوش دي مش ب 25 جنيه، انا ما بتكلمش على العشوش دي خالص، لكن هي دي الصوره الاقرب لعشوش الكوكتيل اللي لقيتها على الانترنت. مش موجود خالص العشوش اللي هي العاديه اللي بتلاقيها في الاسواق اللي ب 25. ده عش تصنيع، ممكن ان انت تصنع زيه عادي جدا. تروح لاي حد بيعمل العشوش دي، في ناس اكيد هتلاقيها في السيد عيشه من الناس اللي بتبيع الوشوش دي، هتعرف منها طب انا عايز كمية، هتقدر تتواصل معاهم وتجيب كمية. العيش ده مثلا ممكن يبقى عامل من 35 ل 40 جنيه، عشان العيش تصنيع زي ما انتم شايفين، وعيش كويس نضيف جدا، وكمان فيه درج. العشوش التانية ما بيبقاش فيها درج. هنجيب 10 عشوش من اللي هو ب 25 جنيه اللي بيبقى في السوق على طول ده. هو بيبقى معامل من 25 ل 30 جنيه، بس انا اخر مرة جبته من فترة قريبة كمان كان عامل 25 جنيه من اسواق مش من محلات، عشان محدش يقول لي الاسعار مختلفه. فهنجيب 10 عشوش، العيش الواحد عامل 25 جنيه، هيبقوا ب 250 جنيه. دي كده سعر العشوش اللي معاك. تمام. بالنسبه للاكل والسبيه والفيتامينات، كل واحد على حسب احتياجه، علشان لما قلت الفيديو اللي فات ان الاكل او الفرارس انا بجيبها ب 15 جنيه، في ناس اعترضت على الموضوع وقالت لي ان سعرها عامل 25 جنيه. ده يا جماعه عند العطارين، الناس اللي هي حواليك دي في المناطق هي دي اللي بتغلي الاسعار، لكن عند الناس اللي هي بتجيب الحاجات دي وبتبيع بالجمله هتلاقي الموضوع ده رخيص عندها. وانا بجيب الكيلو 15 جنيه. فين؟ في رود الفرج تحت كوبري الساحل. في ناس كتيره جدا بتبيع الحاجات دي، عطارين كتير شغاله جمله. ممكن تجيب بالشكاره 50 كيلو او 25 كيلو، او كمان ممكن تجيب بالكيلو عادي جدا، محدش هيتناقش معاك، وهتجيب بالسعر اللي انا قلت عليه ده 15 جنيه. وباقي الاكل طبعا هتلاقيه ارخص من كده. تمام. انا افتكر زمان يعني من فتره كام شهر كنت بجيب كيلو الدنيبه وكيلو البلكم، كان الكيلو عامل 8 10 جنيه، 11 جنيه، حاجه زي كده. تمام. وبرضه عشان محدش يعترض معايا ويقول الاسعار غاليه، انا كنت بجيب من الاماكن دي. ماشي. ممكن اكون انا ما قلتلكمش الفتره اللي فاتت، ما جاش في بالي ان انا اقولها في فيديو قبل كده المعلومه دي، بس ممكن تروح تجيب وتلاقي الاكل رخيص كمان، والاكل انضف بكتير من اللي انت بتجيبه. وبالنسبه للفيتامينات، كل واحد يهتم بالعصافير بتاعته. كل ما اهتميت بالعصافير بتاعتك كل ما اديتك انتاج احسن بكتير كل عش، وكل ما الانتاج بتاعك زاد كل ما ربحك زاد. تمام. بعد كده لازم مهم جدا ان انت تجيب نشارة خشب خشنة تحطها في العشوش. عشوش الكوكتيل لازم ما تخلاش من نشارة الخشب الخشنة، وتحط بكمية مش كتير ولا قليل. تمام. عشان لو حطيت كتير طبعا الزغاليل هتفقس، هتلاقي الزغاليل اتخنقت من النشارة. وبرضه لو حطيت كتير بحاجة بسيطة ما تقلقش، الذكر هو اللي مسؤول عن تجهيز العش قبل عملية التزاوج. بيجهز العش وبيطلع النشارة بره العش، والنشاره اللي بتبقى جوه العش بتبقى كويسه او مناسبه للزغاليل لما تفقس وتبقى كويسه. تمام. بس ما تزودش في النشاره. كده التكلفه الشامله بتاعتنا هتبقى ايه؟ التكلفه دي هتبقى على العصافير والسلكات والمسائي والاكلات وماسك السبيه والعشوش. عندنا دلوقتي هيبقى في 10 ازواج عصافير، دول عاملين 1600 جنيه، والسلكتين هتبقوا عاملين 850 جنيه، و10 مسائي ب 80 جنيه، و10 اكلات ب 50 جنيه، و10 ماسك سيبيا دول هيبقوا عاملين 40 جنيه، و10 عشوش عاملين 250 جنيه. كده التكلفة كلها 2870 جنيه. ممكن انت تجيبهم ارخص، ممكن تجيبهم ازيد، كل واحد على حسب المنطقة اللي هيجيب منها او حسب المكان اللي هيجيب منه. وطبعا هتجيب من محل غير ان انت تجيب من السوق خالص. تمام. بس تجيب من السوق ده افضل لك بكتير، هتلاقي الاسعار ارخص، وهتقدر ان انت تجيب الحاجة اللي انت عايزها. تمام. المحل بيبقى مقيدك شوية في الحاجات دي. هنيجي بقى لآخر حاجة خالص، هي الإنتاج بتاعك والربح بتاعك. عندك دلوقتي جوز الكوكتيل بيجيب من 4 ل 7 زغاليل، العادي اللي بتشوف على طول بيجيب من 4 ل 6 زغاليل، ال7 دي بتبقى نادر شوية. هنفترض إن كل جوز هيجيب الحد الأدنى اللي هو ال4 زغاليل، كل جوز هيجيب 4 زغاليل. طبعا في أجواز ممكن تجيب أعلى، في جوز ممكن تجيب أقل، في أجواز ممكن ما تجيبش خالص. تمام. فاحنا هنفترض 4 زغاليل لكل جوز. فكل جوز دلوقتي انت عندك دلوقتي 10 ازواج، كل جوز هيجيب لك 4 زغاليل، يعني انت دلوقتي عندك 40 زغلول في كل عش، يعني 20 جوز هتجيبهم زغاليل. هتهتم بيهم شويه، وال20 جوز دول حابب ان انت تزود مزرعتك او تكبرها بيهم، تمام.
حابب ان انت تبيع جزء منهم تمام برضه. حابب ان انت تبيعهم كلهم، التكلفة بتاعتهم هتبقى كام او الربح بتاعك هيبقى كام؟ هتبيع ال 20 جوز لما تهتم بيهم شوية، يعني يكبروا يبقى عندهم 3 4 شهور 5 شهور. هتبيع ال 20 جوز، كل جوز طبعا بيبقى عامل 160 جنيه زي ما اشتريتهم. هتلاقي كده ان انت الربح بتاع كل عش 3200 جنيه. ده كده ربح كل عش. انا حاولت ان انا مطولش في الفيديو، لكن زي ما انتم شايفين الفيديو كبير والحاجات اللي احنا بنحسبها كتير، فللاسف يعني الفيديو طول معايا غصبا عني. تمام. بس وبكده تكون خلصت حلقتنا النهارده. لو عجب الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو وشير تشجيعا لينا، يعني عشان تنشر برضو الفيديو. ولو مش مشترك اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل التنبيهات بالفيديوهات الجديده. حلقه جديده من قناتنا محب عصفور الزينه. شكرا لكم وشكرا للمتابعه.